بونجور مي شير زلاف، نتمنىكم تكونوا في احسن الاحوال وتكونوا بخير وعلى خير. دونك اليوم غادي نشوفوا لو كور 3 في لا بارتي ميكانيك. ايكيليبر دان اوبجي، توازن جسم سومي ا دو فورس، خاضع لقوتين. هنا في الدرس غادي نشوفوا فاش كيكون عندنا ان كور اللي مطبقين عليه دو فورس، فاش كيكونوا عندي دو فورس ابليكي على لو ميم اوبجي، فاش كيكون عندنا جسم خاضع لجوج ديال القوى. بون قبل ما تبدا هذا الفيديو هذا بغيتك دير لايك للفيديو، اوكي؟ غتستافد ان شاء الله مزيان من هذا الفيديو هذا، ولكن الا درتي واحد الطريقه غادي تفهم الدرس مليار في المية. دونك هذا لو كور هذا كيف ما كتشوفوا اون فرونسي، غتهبط لتحت لا بارتي ديسكريبسيون، غيطلعوا لك الدروس ديال الفيزيك برك على توازن جسم صلب خاضع لقوتين. راني شرحته العام اللي فات اون اغاب، تصنت لذاك الدرس اون اغاب مزيان، تفهم مزيان، ودابا غتجي تفرج باغ لا سويت لهذا الفيديو هذا، وهنا غادي دير غير لا تراديكسيون الترجمه ديال اليوم. داكوغ، دونك نبداو على بركه الله. دونك اون فا كومونسي نوتر كور باغ اون اكتيفيتي. غنبداو الدرس ديالنا بواحد النشاط. وسط هذا النشاط هذا لا كونكلوزيون غتكون غنسول راسي انا امتى كيكون عندي ان كور بحال هذا مثلا اون ايكيليبر، في حاله توازن، يعني ما كيتحرك لا هكا لا هكا، ما كيمشي لا هكا. امتى كيكون عندنا واحد لو كور اون كاينين دي كونديسيون، ومن هنا غادي نقول لك كاينين دو كونديسيون. ما غنجيش نقرا عليك لو كور دابا ونقول لك لي كونديسيون ديال ليكيليبر غدا سوليد، يعني اللي مطبقين عليه سومي ا دو فورس هما مي غنبينو عليهم وغتفهموهم سو فورم اون اكتيفيتي. دونك نو افون ان كور سوليد، عندنا واحد الجسم صلب دون ماس ولا دون بوتيت ماس، لا ماس ديالو الكتله ديالو صغيره بزاف، خفيف بزاف، لو كور اي تري ليجي. بون هاد لو كور او هاد لو كور هذا سومي خاضع لدو فورس. لا بروميير فورس ديال لو فيل 1، دونك كاين واحد لو فيل هنا اكزيرس واحد لا فورس على لو كور اس. عندنا واحد الخيط هنا رقم واحد كيطبق قوه، كيجر من هاد الجهه هادي، يعني فيغ الغوش. فيغ دروات كاين واحد الخيط عاوتاني لو فيل 2 اكزيرس لا فورس 2 سور لو ميم اوبجي، لو ميم سوليد. يعني عندنا جوج ديال لي فيل كيطبقوا واحد القوتين سيمولتاني في نفس الوقت على لو ميم كور. On a pris un dynamomètre là pour mesurer l'intensité ديال la force 1. خدينا هنا واحد دينامومتر، خدي واحد باش يعبر لنا القوه ديال اللي كيطبقها الخيط على هذا الجسم هذا، الخيط الاول. Et on a pris également un autre dynamomètre pour mesurer l'intensité de la force 2 appliquée par le fil 2 sur l'objet. خدينا واحد دينامومتر دي اثنان باش يعبر لنا الشده ديال القوه اللي جار بها هذا الخيط ولا القوه اللي مطبقه هذا الخيط على هذا لو كور. مزيان، اول حاجه خصني نعرف toujours la question اللي كتكون يعني posée souvent: quel est le système étudié? Lorsqu'on dit le système étudié, quel est l'objet étudié? شكون هو الجسم المدروس؟ quel est l'objet اللي درنا له l'étude des forces؟ الجسم اللي غنديروا له دراسه على القوى اللي مطبقين عليه. كنلاحظ باننا كاين واحد الجسم اس هو اللي مطبقين عليه دو فورس، ونقدروا نقولوا باننا راه كاينه اون اوتر فورس اللي مازال ما كنذكروهاش دابا، هي لا فورس ابليكي بار لا تير، هي القوه اللي كتطبقها الارض. دونك لا فورس ابليكي بار لا تير سي اون فورس ا ديستانس، هي قوه عن بعد، لان الارض تطبق قوه على جميع الاجسام المحيطه بها. بالتالي حنا ما غنذكروهاش دابا حتى لو كور سويفون لو كور 4 اللي غنشوفوا فيه لو بوا اي لا ماس، ونهضروا على القوه ديال الارض اللي غنرمزوا لها بي اكسيتيرا. دونك نمشيو دابا على حساب هاد دو فورس اللي عندنا. وديجا لو كور اللي عطاونا راه تري ليجي، خفيف، داكشي اللي قالوا لنا خفيف. دونك حتى القوه اللي كتطبق عليها الارض غتكون حتى هي تري بوتيت، دونك اون بو لا نيغليجي، نقدروا نهملوها. دونك دابا غنركزوا على لي دو فورس اللي عندنا. دونك لو كور اللي خاضع لهاد دو فورس هو لو سيستيم ايتوديي، هو الهدف ديالنا، هو اللي كندرسوا القوى اللي مطبقين عليه. دونك سي لوبجي او لو كور اس. فوالا، دونك هذا هو لو سيستيم étudié. La question 2, donc citer les forces exercées sur le corps S. ذكر لي شكون هما القوى اللي مطبقين على هذا لو كور هذا اس. كنلاحظ بان كاينه واحد لا فورس ابليكي بار لو فيل 1 رمزوا لها باف 1. توجور لا فورس كنديروا لها لو سامبول ديال الفيكتور. وبالنسبه لا فورس الثانيه اللي كي ابليكا لو فيل الثاني كاينه هنا واحد القوه اف 1
كيطبق هذا الخيط على كيجر على اليسار وهذا الخيط هذا كيجر على اليمين دونك سي لا فورس 2 دونك nous avons deux forces il y a aussi une force ديال لو بوا اللي هي اللي كنا كنقولوا التاثير ديال الجاذبيه ديال الارض اكسيتيرا بي مي ما غنذكروهاش دابا باسكو لو كور اي سا ماس ولا a une masse qui est très petite donc on peut négliger c'est pas la peine اننا نذكروها دابا دونك كنجي كنعطي لا سينيفيكاسيون شنو هي F1 دونك سي لا فورس هي قوه exercée المطبقه par شكون هو اللي مطبق القوه F1 هو لو فيل 1 par le fil 1 sur le corps S على الجسم S وبالنسبة ل F2 c'est la force la même phrase exercée هنا القوة المطبقة ولكن ماشي من طرف الفيل 1 par le fil 2 القوة اللي كيطبقها الخيط الثاني le fil 2 sur le même corps نفس الجسم اللي هو le corps S. Très bien, la question 3, on va citer les caractéristiques de la force 1 et les caractéristiques de la force 2 غادي نذكروا المميزات ديال القوة الأولى والمميزات ديال القوة الثانية. فاش كنهضروا على لي كاركتيرستيك الله يرضي عليكم nous avons 4 caractéristiques وخصكم نحفظوهم par cœur عن ظهر قلب en arabe عندنا نقطة تأثير خط تأثير المنحى الشدة en français point d'application direction d'action ou la droite d'action sens et intensité. On va commencer par la force 1. D'abord, نسى هادشي اللي كاين هنا. La force 1 هو الخيط اللي كيجر ليا الجسم هذا على اليسار. مزيان؟ شنو هو البوان دابليكاسيون؟ سي توجور لو بوان دو كونتاكت. يعني شنو هي النقطة اللي وقعت فيها لابليكاسيون اللي وقع فيها التأثير من طرف هذا الخيط هذا على هذا لو كور وهذا لو بوان هذا نسميوه مثلا A. كنجينا نقول بأن لا فورس 1 كتطبق لينا واحد القوة في واحد البوان دو كونتاكت اللي هو لو بوان A. صافي. مزيان لا ديريكسيون داكسيون كيفاش هذا الخيط كيجر هذا الجسم هذا واش كيجروه هكا يعني فيرتيكالمون ولا كيجروه اوريزونتالمون كيفاش داير هذا التأثير هذا التأثير هذا كنلاحظ بأنه كيتم وفق واحد لا دغواط واحد المستقيم وهذاك المستقيم كيتسمى الاتجاه او لا كيتسمى دونك ناخذوا لون مغاير افضل غادي نديرو دي بوانتيي هو لا لين داكسيون ولا لا دغوات داكسيون هو المستقيم اللي تمات فيه القوه مفهوم هو هذا المستقيم هذا اللي درتو دونك توجور هذا خصكم تعرفوا واحد القضيه بان ديما لا ديريكسيون داكسيون ولا لا دغوات داكسيون خط التأثير كيكون متعلق ولا كيكون كيباس بار هذا لو بوين دونك كنقولوا لا دغوات كيفاش دايره لا دغوات اوريزونتال افقيه ماشي فيرتيكال هنا مزيان باسون اللي كتمر ضروري تقول لي منين دايزه باغ دائما اللي مره من نقطه التاثير اللي مره من باغ تري بيان بالنسبه لو سونس هنا ما تشوفش دابا هاد لا فورس الثانيه شنو كيدير الا ما كانش هادي شنو غيدير هاد الخيط هذا غادي يجر هاد الخيط هذا غادي يجر نورمالمون il va نورمالمون تيغي غيجر لو كور من هاد النقطه ا فيغ لا غوش يعني هنا غادي ديما في لو سونس المنحى كنقولوا من نحو الى من نقطه ديال التاثير من ا كيجر من هاد النقطه هادي لليسار فيغ لا غوش كان عندنا مثلا جسم معلق بحال هكا غادي نقولوا بان الخيط كيجر الجسم من داك النقطه ا فيغ لو هو نهضروا على لو هو لو با على الاسفل هنا نهضروا على لا دروات لا غوش vers la gauche l'intensité c'est déjà mentionné sur le dynamomètre كيشير لنا واحد لا فالور اللي هي 3 و 3 باش بيان سور باش بالنيوتن ديجا قلنا هنايا دونك غادي نجي نقول لا فورس 1 l'intensité ملي كنقول l'intensité de la force sans vecteur يعني بدون فلاش بدون متجهه كتساوي لنا 3 نيوتن ديجا parmi les données مزيان نزربوا دابا على المميزات ديال القوه الثانيه بنفس الطريقه فين كيأثر هذا لو فيل على هذا لو كور في هذا البوان هذا نسموه مثلا بي دونك بوان بي سي لو بوان دو كونتاكت entre le fil et le corps la direction d'action c'est la même droite وهاد لا droite هادي راها نورمالمون هذا راه كيجر هكا الاخر كيجر هكا يعني كيجروا في نفس الاتجاه دونك لا ميم droite اللي تراسيت هنا بالزرق هي نفسها دونك كنقولوا لا droite
مستقيم كيفاش داير هنا افقي اوريزونتال كيدوز من نقطه تكتير من هاد النقطه هادي بي باسون ولا كي باسون بار بي فهم. هنا الا درنا واحد الملاحظه بسيطه المستقيم اللي دايز من نقطه بي هو نفس المستقيم اللي دايز من نقطه ا. نقدروا نقولوا بان هاد لي دو دغوات سون كونفوندو منطبقين ولا لا ميم دغوات. الا بغيت نسمي هاد لا دغوات هادي راه كدوز من لي دو بوين ا اي بي نقدروا نسميوها لا دغوات ا بي في لي دو كا. يعني كنلاحظ بان هاد لي دو فورس عندهم نفس المستقيم ولا نفس خط التأثير ولا لا ميم ديريكسيون داكسيون. مزيان. بالنسبه لو سونس هنا نسى هنا دونك هاد القوه كتجر من نقطه بي فيغ لا دغوات دونك دو فيغ دائما هادي كنديروها تتميم الفراغ بما يناسب دونك دو بي من هاد لو بوين بي فيغ لا دغوات دونك كيجر من نقطه بي الى اليمين ولا نحو اليمين. كنلاحظ بان الدينامومتر 2 فوالا la valeur de l'intensité, c'est déjà mentionné, la même valeur, donc 3 newtons. Donc l'intensité de la force 2, attention, sans flèche, est égale à la même valeur, 3 newtons. La question 4, on va comparer les caractéristiques de la force 1 avec celles de la force 2. غادي نحاولوا نقارنوا نشوفوا فاش كيتشابهوا فاش ما كيتشابهوش الى غير ذلك. دونك كنقولوا بان لي دو فورس غنقولوا F1 et F2 من ناحيه البوان دابليكاسيون. هذه عندنا نقطه تاثير هنا وهذه عندنا نقطه تاثير دونك مختلفين. بون ما نهضروش على هذه. نشوفوا لا ديريكسيون داكسيون كنلاحظوا بان لا ديريكسيون داكسيون هو لا ميم دروات هي لا دروات ا بي نفس المستقيم. غنقولوا مثلا اون لا ميم عندهم نفس لا ميم ديريكسيون. كنلاحظوا بان من خلال الجدول ان هاد القوتين عندهم نفس خط التاثير لا ميم ديريكسيون داكسيون. انسي شنو اخر عاوتاني ثاني حاجه عندهم هاد لي دو دغوات دونك باردون لي دو فورس لا فورس 1 كتجر اليسار لا فورس 2 كتجر اليمين. كنلاحظ بان هنا المنحيان دونك دو سونس كيفاش دايرين ماشي بحال بحال دونك متعاكسان دونك اوبوزي. عاوتاني اي كنشوف لانتونسيتي الجهد باش جر الخيط الاول والجهد باش جر الخيط الثاني الشده ديالهم بحال بحال اي دو لا ميم انتونسيتي يعني عندهم لا ميم انتونسيتي نفس الشده. هنا غادي نفهم بان F1 الشده ديال القوه الاولى كتساوي لانتونسيتي دو لا فورس 2. دونك انا درت اون بون كومباريزون. هاد لا كومباريزون عقلوا عليها في الاخر غادي نحتاجوها في لا كونكلوزيون ديال لو كور. لا كيسيون 5 قال لي ريبريزونتي F1 et F2 افيك ليشيل. غنمثلوا هاد القوه F1 لي كاركتيرستيك ديالها هما هادو فوق الشكل و F2 حتى هي اللي غنستمروا يعني لي on va exploiter les caractéristiques des deux forces pour représenter F1 et F2 sur لا فيغور. فوق الشكل غادي نمثل هاد القوتين. اول حاجه خصني نخدم بهذا لاشيل هذا. انا عارف بان القوه F1 غادي نمثلوها بواحد الفيكتور و F2 حتى هي غادي نمثلها بواحد الفيكتور. F2 حتى هي غادي نمثلوها بفيكتور. هذا الفيكتور هذا خصنا نعرفوا الطول ديالو مفهوم. خصنا نعرفوا الطول ديالو. باش نعرفوا الطول ديالو اون فا اكسبلواتي لاشيل. دونك 1 سنتيمتر représente 1,5 نيوتن. Pour notre exemple, nous avons 3 نيوتن. عندنا 3 نيوتن حنا. دونك هاد السهم ديالنا حنا ديال القوه ديالنا شحال غيكون فيه من سنتيمتر. دونك هذا غنسميوه x. دونك x بالقاعده الثلاثيه on va multiplier 3 في 1. دونك نديرو 3 في 1 divisé par 1,5. دونك هي 3 على 1.5 هي 2 سنتيمتر. هذه راه باينه. سنتيم فيه 1 ونص. انت عندك 3 شحال فيها من 1 ونص 1 ونص 1 ونص يعني سنتيم سي 2 سنتيم. دونك بالنسبه للفيكتور F2 الفيكتور F1 غيكون عندها لا نورم هاد المتجهتين هي ديال 2 سنتيم. نقدر دابا نمثل القوتين ديالي. نبداو ب F1 لا فورس F1 دونك البوين دابليكاسيون الفيكتور لوريجين ديالو غيكون من هنايا. الاصل ديال المتجهه غيكون فوق هذا الدغواطه ديال اللي بالزرق وغيكون من ا فيغ لا غوش يعني هنا. وبشحال غادي يمشي غنمشي ب 2 سنتيمتر فوالا. دونك ها هي لا فورس 1.
وغنجي هنا وغادي ندير F1 افيك فلاش يعني متجهه. بالنسبه للقوه الثانيه F2 دونك لي كاركتيرستيك ديال بوين دو ديبار هو بي دونك سي لوريجين ديال لو فيكتور او كدوز من لا ميم دغوات اللي هي لا دغوات ا بي غتكون يعني كونفوندو معاها من بي فيغ لا دغوات يعني ما رسمش F2 هكا رسم F2 فيغ لا دغوات وغيكون مادام هما عندهم نفس الانتونسيتي يعني غيكون عندهم لا ميم نورم يعني 2 سنتيمتر 2 سنتيمتر. الوغ غيكون عندي F2 sur la figure هي هادي وغادي نجي وغنكتب F2 كوم سا حدا المتجهات ديالي. بون غادي نكون صححت لا بارتي اكتيفيتي ديال لو كور. غتقول لي علاش درنا حنا هاد لاكتيفيتي باش نديروا واحد لا كونكلوزيون باش نرجعوا للقاعده ديال الدرس. القاعده ديال الدرس امتى خصني نعرف انا امتى كيكون عندنا ان كور سوليد اون ايكيليبر يعني سومي ا دو فورس يعني مطبقين عليه جوج قوى امتى كيكون هو في حاله توازن. دونك لي conditions de l'équilibre شروط التوازن d'un corps soumis à deux forces. bien sûr حنا عارفين بان هاد الجسم مطبقين عليه جوج ديال القوى. غادي نستثمر هاد الفقره ديال السؤال رقم 4 كيفاش جسم يكون في حاله توازن. نعطيكم مثال داك اللعبه ديال الحبل كيكون ايكيب هنا وايكيب هنا ايكيب والادفيرسير ديالها هنايا دونك كيكون واحد الخيط والتحدي هو شكون اللي غيجر الفريق الخصم. دونك شي كيجر من هنا شي كيجر من هنا هادي ليكيب ا وهادي ليكيب بي. في ان سيغتان مومون هادوك لي دو زيكيب كنلاحظ بان لي مومبر ديالهم بجوجهم صحاح مفهوم يعني تقريبا بحال في الجهد. كنلاحظ بان لو فيل في واحد الوقيته ما بقى كيمشي لا هكا لا هكا يعني وصل هنا غنقولوا بان لو فيل في هذه الحاله هذه داك الحبل اللي تمايا راه اون ايكيليبر. علاش؟ حيتاش القوه اللي كيطبقها الفريق ا الشده ديالها قد الشده ديال الفريق الثاني يعني الجهد باش كيجروا هذه هو يعني القوتين خص يكون عندهم لا ميم انتونسيتي. ثاني حاجه هادو اللي كانوا كيجروا هكا في هذا الاتجاه الاخرين كيجروا في هذا الاتجاه يعني كيكون عندنا لا ميم ديريكسيون داكسيون. والشرط الثالث شنو هو ولا الحاجه الثالثه اللي خصني نعرف هو ان هادو خصهم يكونوا كيجروا على اليمين والاخرين خصهم يكونوا كيجروا على اليسار يعني خص يكون لي دو سونس خصهم يكونوا اوبوزي. بون انا غنجمع هاد لي كونديسيون هادو دو كونديسيون. دونك لا كونديسيون الاولى خاص لي دو فورس خاص F1 خاص القوة F1 والقوة F2 يكون عندهم نورمالمون يكون عندهم لا ميم انتونسيتي يكون عندهم نفس الشدة انتونسيتي اي دو سونس ومنحيان متعاكسان مفهوم يعني الشده ديال القوتين يكونوا كيف نفس الجهد وقوه تكون كتجر في هذا المنحى وقوه كتجر في هذا المنحى. وهذه نقدروا نعبروا عليها بهذه العلاقه هذه ديال F1 متجهه كتساوي ناقص F2 متجه. او لا نقدروا نديروا عاوتاني يعني هنا نقدروا نحولوا هذا ناقص F2 هنا تقدروا تلقاو هذه في القسم. دونك كتكون عندنا F1 متجهه الا جات عندنا ناقص F2 غتولي بلس F2 est égal à vecteur nul صافي. يعني هذه كتلخص لنا هاد الجوج هادو يعني انطلاقا من هذه الكتابه شنو كنفهم انا عندي هنا التساوي يعني الا خديت المنظم الطول ديال هذا المتجه والطول ديال هذا المتجه يكون قد الا كان الطول ديال المتجهتين قد غيكون في الفيزيك حنا الشده غتكون كيف الا شتي انت هاد السهم كنتوقع هاد السهم اوتوماتيكمون انا شنو غتفهم لا ميم نورم ولا نورم عندنا في الميكانيك ولا في الفيزيك هي لانتونسيتي يعني لا فورس هذه ولا فورس عندهم لا ميم انتونسيتي. وثاني حاجه ما عندناش فيكتور F1 كيساوي F2 كيساوي موان يعني متجهه غتكون غادا في واحد المنحى ومتجهه غتكون غادا في واحد المنحى يعني انطلاقا من هذه الكتابه ولا من هذه الكتابه كنستنتج بان راه غيكون عندهم نورمالمون دو سونس اوبوزي وغيكون عندهم لا ميم انتونسيتي حيت عندنا ايغال. والشرط الثاني لا دوزيام كونديسيون خاص F1 اي لا فورس F2 خص يكون عندهم قلنا واحد الحاجه اللي سايره بحال يكون عندهم لا ميم دغوات دونك اون لا ميم يكون عندهم نفس خط التأثير دونك لا ميم ديريكسيون ولا لا ميم droite d'action direction d'action
خص هاد القوتين يكون لهما نفس خط التأثير. دونك ضروري هاد لي دو كونديسيون بجوجهم خصهم يكونوا يعني خصهم يكونوا متحققين. الا ما كانوش بجوجهم متحققين في هذه الحاله هذه ما نقدروش نهضروا على التوازن. بون غنعطيكم امثله بساط باش تفهموا امتى كيكون عندنا لو كور راه اون ايكيليبر. الا عطيتك واحد لو كور هو هذا مزيان، طبقت عليه قوه من هنا قوه من هنا، مفهوم؟ دونك ها هي القوه دابا اف واحد هي هذه، القوه اف اثنان هي هذه. لاحظ معايا الطول ديال السهم تقريبا هو يعني هاد لي دو فورس عندهم لا ميم انتونسيتي. مزيان؟ كيفاش كيبان لكم لو سونس اوبوزي؟ مزيان؟ نشوفوا لا ديريكسيون داكسيون. شنو هو خط التير ديال هاد القوه؟ هو هذا. شنو هو خط التير ديال هاد القوه؟ هو هذا. واش عندنا لا ميم ديريكسيون داكسيون؟ لا. يعني ملي كيكون عندنا ثلاثه د الحاجات اللي هضرنا عليهم غير حاجه وحده ما كايناش، غنقولوا بان هاد لو كور هذا لي سومي ا دو فورس ني با اون ايكيليبر، ليس في حاله توازن. دونك نعطيك مثال اخر. الا عطيتك مثلا لو كور ديالنا هو هذا مشدود بحبلين دائما، الحبل الاول على الحبل الثاني. دونك ها هي القوه الاولى اف واحد، هي القوه اف اثنان. شنو غتلاحظ هنايا؟ غنهضروا اول حاجه على ديريكسيون داكسيون. كنلاحظ بان عندهم لا ميم ديريكسيون داكسيون، لي دو فيكتور كينتميو لنفس المستقيم. لي سونس اوبوزي اف 1 كتشوف هنا، اف 2 كتشوف هنا، مزيان. ولكن لانتونسيتي شوف هاد السهم قداش، شوف هاد السهم هذا قداش. دونك لا نورم ديال هذا تيت على لا نورم ديال هذا، بالتالي لانتونسيتي الشده ديال هذا ديال هاد القوه غتكون صغر من الشده ديال هاد القوه. دونك حاجه وحده من هاد ثلاثه ديال الحاجات عندنا ما متحققاش. دونك غنقولوا بان هاد لو كور لي سومي دو فورس F1 et F2 n'est pas en équilibre، حيت حاجه وحده اللي هي لانتونسيتي ما عندناش كيف. نعطيك عاوتاني في واحد الحاله عندنا لو كور هو هذا مزيان، وعندنا واحد القوه مطبقه من لو فيل 1 هنا وقوه مطبقه من لو فيل 2 هنايا، بحيث ان القوه الاولى F1 كتجر هكا، القوه F2 حتى هي كتجر هكا. الا قلت لك شوف لي واش عندهم لا ميم انتونسيتي، غنشوف غير نورمالمون لا نورم عندهم نفس الطول ديال المتجه، يعني راه الشدتين يكونوا قد الا كانت انا 3 نيوتن انا 3 نيوتن. غنشوفوا بالنسبه لديريكسيون داكسيون، هذا المتجه وهذا المتجه، هذا لا فورس وهذا لا فورس عندهم لا ميم ديريكسيون داكسيون، يعني نفس المستقيم هذا المتجه غير. ولكن لاحظ معايا لو سونس اف 1 كتجر فيغ لا دروات، اف 2 حتى هي كتجر فيغ لا دروات. دونك حنا قلنا باش يكون عندنا ليكيليبر خص يكون لو سونس كيفاش داير اوبوزي، بالتالي هنايا لو سونس ما عندناش اوبوزي، بالتالي هاد لو كور لي سومي ا دو فورس اف 1 اي اف 2 ني با اون ايكيليبر. دونك باش يكون عندنا كوم ريزومي، باش يكون عندنا واحد لو كور اون ايكيليبر خص هاد لي دو فورس اللي مطبقين عليه يكون عندهم لا ميم انتونسيتي نفس الجهد، ويكون عندهم دو سونس اوبوزي، ونقدروا نختزلوا هاد جوج ديال المسائل في هاد العلاقه. الفيكتور اف 1 est égal à moins du vecteur F2. Ou la F1, la force F1 plus la force F2 est égale à le vecteur nul. Donc, هذه كتلخص ليا هاد الجوج. وثاني حاجة من الشروط خص يكون عند هاد لي دو فورس يكون عندهم لا ميم ديريكسيون داكسيون، يعني يكون عندهم نفس خط التير. كنتمنى الشرح يكون نال الاعجاب ديالكم. تسناوني ان شاء الله في هاد لا سيمين ولا في لا سيمين بروشين غادي ننشر باقي الفيديوهات ديال اون فرونسي. اون غابر ديجا كاينين لي كور ديال الدوره الثانيه كلها. دونك كنتمنىكم تبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم. تهلاو ليا في راسكم بزاف. السلام عليكم.